دريس أودموك، خضار داخل السوق ديال ولاد تيمات، السوق اليومي، وفاعل جمعوي ورئيس تعاونية الوصل ونائب رئيس جمعية الصدق والصداقة، وكاين في جمعية الأمل لبائع الطماطم. سي دريس، بخصوص مقترح التدبير المفوض اللي عطات رئيسة المجلس سابقا كحل تدبير السوق، شنو الرأي ديالك فيه؟ واش كيبان لك حل عملي ومهم فعلا ولا غير حل بالنسبة ترقيعي للتدبير وصافي؟ المفوض كمجتمع مدني داخل السوق وكتجار داخل السوق، حنا كان عندنا موقف من هاد التدبير المفوض. علاش؟ لأن المجلس البلدي حنا كانت الوعود ديال الإصلاح واحد سنوات قبل وما كاينش الإصلاح. إذا هاد التدبير المفوض غياخذ لينا 20 سنة وما غاديش يكون هاد الإصلاح. علاش؟ ولاش المجلس البلدي ما عندوش مداخيل؟ راه المداخيل السوق راه كيعطي المداخيل ديالو. إذا خص يكون الإصلاح بالمداخيل اللي عنده. وثانيا ترتئي الرئيسة أنها كاين مداخيل أخرى، كاين وزارة، كاين جهات، كاين مجالس إقليمية، باش هاد السوق يتصلح، لأنه مرفق حيوي. وملي نخرجوا من السياق ديال مرفق حيوي، ملي كنشوفوه بالنظرة أنه ملي كنشوف بواحد النظرة ملي كطيح بعض التساقطات المطرية كتلقى في واحد الحالة لا يرثى لها، كأن السوق ماشيش ديال مليار و300، سوق ما ربما غا سوق عشوائي ماشي وسط المدينة حضارية. لهذا كنطالبوا بتسريع، تسريع المشاريع، تسريع الإصلاح ديال هذا السوق، لأنه دابا كاين أسواق دابا منافسة للسوق تاع أولاد تيمة. مثلا السوق ديال إنزكان، ها هو الإصلاح اللي فيه يتباهى به التجار اللي كاينين في السوق ديال إنزكان، وارتأوا أن واحد العدد ديال الحريفية والخضارة اللي كانوا كيتسوقوا السوق تاع أولاد تيمة ولاو انتقلوا لنا ديال السوق ديال إنزكان. لهذا ما بغيناش هذا المرفق الحيوي أنه يبدا ينخفض فيه الوتيرة ديالته، تنخفض وينخفض التجارة اللي بقى فيه والناس يمشيو لنا منه. بغينا التسريع ديال هاد المشاريع، بغيناها تخرج حيز الوجود، لأنه حنا ما كنشوفوش اللي على الوثائق، كنشوفوا اللي على الواقع اللي كنلمسو. سي دريس، بصفتك تاجر في السوق اليومي نصف الجملة، شنو هي التطلعات والمطالب ديالكم باش تخدموا في ظروف مريحة ومناسبة؟ التطلعات والمطالب ديالنا ماشي، حنا غير كنوصلوا كفاعلين جمعويين، كنوصلوا الصوت ديالنا للمجلس البلدي، لأنه هو اللي مكلف بالإصلاحات ديال الإصلاح ديال السوق، وبالوعود اللي عطانا وبعد الاجتماعات اللي رأينا أننا درناهم مع السيدة الرئيسة، كانت رأت أنه يكون إصلاح، واحد الإصلاح يكون شامل، ولكن المهلة اللي كانت تعطات المهلة اللي عطاتنا تعطلت. ولكن الإصلاح اللي بغينا أن الإصلاح ديال البنية التحتية اللي كنفتقروا ليها من واد الحار، زائد الإنارة، الإنارة ما كايناش من عاد ما الإنارة في داخل السوق. لا يعقل أن السوق كتباع فيه واحد العدد ديال السلع اللي كتجي من النواحي تارودانت، من الحمر، من الشتوكة، وكيعرضوا لنا السلع ديالتهم، والإنارة ضعيفة ومن عادمة. كاين بعض المناطق، بعض البلايص اللي من عادمة فيها. كنطالبوا بالإنارة بالجهد ديال الإنارة أن تقوى الإنارة في داخل السوق. زائد الأبواب، الأبواب ضيقة، الأبواب ضيقة ودائما كاين واحد الازدحام في الأبواب، كنطالبوا بالتوسيع ديال الأبواب. زائد المواكز اللي داروا جداد، المواكز داروا جداد دخلوا الناس من برا البلدية على أين مع السلطة، دخلت الناس من برا من برا على أساس باش يتجمع السوق، وفتحت لهم دوك، تفتحوا المواكز، ولكن المواكز كيفتقروا لكل شيء، المرافق ما عندهمش مرافق صحية، ما كاينش الماء، ما كاينش الضوء، الناس داروا غير الطاقات الشمسية باش ولاو خدامين. وحنا كنطالبوا المجلس البلدي هو كيشوف هذا الشيء، كيشوف بانه راه الناس دايرين الطاقات الشمسية، راه يوميا كيدخلوا للمجلس البلدي، كتدخل للسوق. بغينا دوك المحلات يدوز لهم التبليط ديالهم او ال pavé والطرقان وسميتو، بغينا يدوز الكودرون باش تكون واحد السوق يكون لائق للعرض ديال السلع للبيع والشراء، لانه كيحج ليه واحد العدد ديال المغاربة اللي كيحجوا لهذا السوق.